صباح الخير عليكم البنات، وشراكم ان شاء الله كامل تكون معنا. الفيديو تاعنا اليوم ان شاء الله رجعت لكم بفيديو جديد بالجزء الثاني. الفيديو تاعنا اليوم ان شاء الله راح يكون فلوق البحر. فقبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات، خلينا نبدا الفيديو. بالنسبه هذا هو كانت طريق جو هايل بزاف. راح نروحوا له، راح يكون في طريق سكيقدا، عفوا سكيقدا في شاطئ الفلفل. هنا وصلنا للبحر تاع فلفلة. نركب نشوفوا الاجواء بزاف هايلين. بالنسبة لك هو كان الشاطئ البحر، وهذاك الناس تما يعني كان جو هايل بزاف. شرينا بنينة دايرة في السكر، كانت بزاف هايلة، وجيت واحد نص ساعة كشرينا هاد شغل التفاحة مغلفة بالسكر بالعسل هكا شي حاجة. المهم شريت وحدة لختي وشريت وحدة ليا. بالنسبة كانت هذه الأجواء نتاع البحر بزاف هايلين بزاف. بالنسبة للفطور جبنا سكالو ودرنا معه بطاطا مقلية وشوية تاع الرز ومعه شوية طماطم. مع ديك الجو كان بزاف هايل. دركا هنا رانا مروحين رايحين للدار. دركا شوفوا قبل ما نروحوا للدار رايحين ندوشوا براكم. في هذا البحر الميزه عجبت لي بزاف انك تعومي في البحر ومن بعد تروحي عند حمام تدوشي تقلي روحك هكا، ومن بعد تروحي لوين بلاصه مش كيما واحد البلايص يقولك عومي وروحي دريك تدوشي في دارك. نو، هذه راهي تبحري وتروحي للدوش تبدلي قشك. وهنا وصلنا للدار بزاف رانا تعبانين، عندكم الطريق طويل بزاف. المهم مش راح نقطع لكم الفيديو، باسكو غدوه ان شاء الله ندوك ندير لكم الفيديو. ان شاء الله نتلاقاو غدوه. باي باي. صباح الخير. دوكا نضنا صباح، نضنا شويه 8 نقول هكا ولا 9. المهم ان شاء الله وجهتنا اليوم راح تكون عند عناب، فخليكم مع الفيديو. دركا وصلنا لعنابة كما راهي باينه لكم. دركا المهم رايحين عند منارة راس الحراسة. ان شاء الله تشوفوا الاجواء معنا ثم.
احنا وصلنا لمنارة راس الحراسة. كانت الأجواء بزاف هايلة، شباب بزاف. شوفوا عجبتني لقطة انه كيجينا تما الحمام، يعني عطاه جو بزاف شباب للمنظر كما راكم تشوفوا، يعني جو ما شاء الله عليه. خليكم مع الصور. وهنا بعد ما كملنا جولتنا في منارة راس الحراسة، دوكا كنا اصلا معولين رايحين للمانيش، ايما لقينا مقفول. علاش مقفول؟ لقينا باليوم يخدموا فيه وهكا من الحوايج، لا غالب ما عادي. دوكا رانا رايحين نتغداو. وهنا جينا فطرنا في الريستوران، جبنا البيتزا كما راكم تشوفوا. وهنا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. كما شفتوا البارح رحنا عند البحر واليوم جينا عند عنابة. المهم ان شاء الله راح يكون كاين جزء ثالث، فنقول لكم باي باي.